سلامتنا يبصحكم كاب ساتلايت تلفزيون ريسات كبرى سمعتنا نز ساعة تدالو زينات السعيو قريبيو زينا زغرب لكم محمد اسماعيلي سنة من قتال مجمرا قن أرس زينا حزب عفار قيح بحري قبل علي منقستي إرترا تقاومو يحيل كم جلو تقليزو اب إثيوبيا 5.5 هكتار زعقانو من قرقات مدري تسميعو حيثات قلت أفدقف السودان آب كتما أمدرمان بزفت سمو دبداب 4 سلامويان 7 مويتهم 3 خالوت قصيلهم أمريكا آب يمن بزفت سمو تمتكعتي 53 كم استقتلو تفليتو إسرائيل كاب مرت يمن ناب قبسي نزيز تفتسم إن تستوانشف ميسايل تمرمروخم زلا غليزا من محدار ترامب ندمس أمريكان كالوت من قصاويان معكنات زينان كم زعاتوا تحبيرو زرزرو صعب حزب عفار قيح بحري قابل علي منقستي إرترا تقاومو يحيل كم زلو تقليزو زرزرو وكيل ريسات حزب عفار قيح بحري قابل علي منقستي إرترا ننوح أوان زيصنحو تقاومو النعبيو يخيد كم زلو وريتن تاني بوليتيكا غرن أفريكان دوباوي أفريكان مارتين بلاوت بعسرت سلسة مقابيت آب زرقحو حتى أسفيرو نسو آب إرترا سرعتاوي عفنا قدود من مزبال سفح قسس سبقاوي مسلات زقلتو تبسابات بغت سالنتي وطو خمزلو بمملكات أب عليتاوي سدت قدود وتهدراوي أقلقلوت كوم أون أب محبر سب عفار زنبرة قومو بعمت بمعفان كم زفلت تقيسو مارتين بلاوت بوليسيتات منقست إرترا نهزب عفار بقديتا مفتاح أطوار ممنزع مريت تقاومت مقيادن كالوت رؤيات تسقمات يستو علوو خمزلو بمحبر بمرمارو خمشين سبقاوي مسالات حبرات هاقرات أب إرتران كالوتن قدم حجز تخايدو مرمراتاتن نتيبة سرعات زفت سمزلو قهست بمقلاح أب لعل هزب عفارن كنامان زفت سمزلو قبنات أنصار سبقاونات كم سندو أفليتو بوزحات أبالات بهيرا عفار بزي فقر تأثيرهم بحيل خاب جزءهم تباريرهم أب من نوابرهم دما بفلاي أب جماجم بحري زركبو جففت عسى محبر السبات ببومباتات متقعت 5 صملهم أنا تسيرو ولا بقى بالدهوتات انتخلوا تقاوموا هزب قيح بحر عفار أنصار سرعات هقدف يقتلالو اتسرعات دمان سعرتات نايتز توهاده تقاومو كبرعن يفتنالو أوشت محبر السبع عفار زركبو مراحة دما نتسرعات نمبده قال سير سوستاني نمجوهر سمر جنبار أقداس مخانو بمسمار حدنت كهلو تسويعهم اللو أسعيبو اتتنتاني إثيوبيان أبقيح بحرين مئتاو زلوا هرفان إنا وسخ ممتقو نتخونتات زيادة 5 حلالوخو بمقلات إذا هرفان زي قابل على زباتات عفار قزاتاوي مسححاب كم زهلو خيقبر داقماي سقاتا بقيسو خمزلو تنتينو نتقدماي منستر إثيوبيا أبي أحمد بزعبا اللاينتن تبصحنتن قيح بحر زهابو مقلتي قال مرحتي مس إثيوبيان كالوس زباو حيلتاتن محزنات بمفتار شقونا منقس إرتران ممكات زحقز عدل غيرهم كم زرئيو دما تقيسو بوغن مرحة عفار إثيوبيا قبل على سرعات إرترا تسقط المفتار كتدقفهم زغرب توعيتات النعبي يخيدالو قال يوم دمان منقس إرترا زفتاتن سفحنا يملا أفريقيا تمرت كهلو يطابقلو تقاومت جلتات عفار نفتحن رأس وستانن أب زقبرو زلو قالسي أهقراوي فلطون دقفن إن قالشو وتهدلاون بوليتيكاون سعرتاتهم نمترناف يسرحلو اتوم مرحتي جلتات تطبقتي سبقاوي مسلاتن علما وحيلتاتن قبل على إرترا اقداخ قبرون تسرعات بزقبرو زلو قصال قهسات كحتتن التحساسيبهم آب إثيوبيا 5.5 هكتار زعقانو من قرقات مدري تسميعو زرزرو وكيل ريسات آب إثيوبيا خلال عفار بعسرت شدوش مقابيت كلتاش حين إسران حموشتان مشات حموشتان هكتار زعقانو من قرقات مدري 5 سمعة دهسات جيولوجي أمريكا أفليتو اتمن قطقاط مريت كاب كتما اواش نسمين استات 4 كيلومتر رحقو ابزرك ببوتا 5 قاطمن تززتو حساب اديس ابابا 5 سمعن ات انستيتيوت حابيرو ازنا حج من قطقاط بخلت مقابيت كاب كتما عدقرات نمبرق 24 كيلومتر رحقو ابزرك بكبابي 5 بخلت ريكتر زعقنو من قطقاط مدري دحر مقطامو دحر خلت سامنتاتيو زقاطم زلو ازي بعسرت شدش مقابيت مشات زقاطم من قطقاط مدري كابتي أب مجمرتا والحلقاتي أب تخباب زقات بعقن زنقاس وكان تخونه أب بزحت كبابيدات أديس أبابا حيال تزستا 5 عبيو تقليص زلو
أبز ورحزي خاب كتما متهرا 6 كيلومتر رحقو أبز ركب كبابي استمزقبه من قطقات مدري 6 ريكتر عقن كم زنبرو زذكريو كاب حموشته نطب حموشته حساب 6 نطب 0 ريكتر زعقنو من قطقات مدري أب هنصاتاتن كالኦት تحت قرصن ጉድኣት كم زورد كيلاتات ناي تعودي يردؤو أب ملع عالم من قطقات مدري زمزقب فولكانو ديسكفري أب مربب حبريتو أب زرقحو صبصاب بسنكتناي ليتي زسعب من قطقات مدري بزيكا أب أواش أب كتماتات متهارا مئسو أبو مسان قلمسون تززتا خمسة سمع يحبر اتمربب حبريتا اتمن قطقات مدري قليل من بارون كم قبو روبيتن دبرسينان أب زعم السلا كتماتاتون كم استسمع قليسو حالتات قلت أفدقى في السودان أب كتما أمدرمان بزتفتصم دبداب 4 سلماوان سبات مويتهم 3 كالوت قسيلهم أب جزءات كارتوم أب تركب كتما أمدرمان بعصر تشدش مجابيت أب ساعات صلوت بحيلتات قلت أفدقى في السودان بزتفتصم متقعتي مدافع كنت هز أنا زركبهم 4 سبات كم استقتلون 3 كالوت كم زقسلون من محدار كارتوم اللوم يحبروه اتدبدب أم منبر أبايتي سلاماوان السبات كم بزعلبه تفليتو بزعبات فتصامي خاب حيلتات قلت أفدقى في استوها برئيتو يلن بخالق وغن سراويت السودان بعصر تشدش مقابيت أما أخلاي كارتوم استراتيجيكاوي بوتاتات بحال محازو أبلع على حيلتات قلت أفدقى في زقبرو زلو خبابا زيادة أحيلو يركب أبز حالف حيدة سامنتات سراويت السودان أب جزءاتات كارتوم الجزيرة عدانيل سماوي نيل سماوي كوردوفان سينارن توسخت بوتاتات قوات أرنكلو بانتارو حيلتات قلت أفدقى في زقوات خبابيتات أزيو خمزنك يقلت أبتا بسلسة ختماتات زقومت جزءات كارتوم حجي سراوي السودان نخلو ختما بحر بسمين نمبزحتو خفال كتما أمدرمان بمعراب كومون 75 مئتاويتناي ما أخلاي كارتوم كوكولات أركلو بانصارو حيلتات قلتو فلقف نمبرقاون دوباون كفال إتا ختمات راي تقوطات يركب كاب مفارق ميازيا قلتشحن إسران سلستن جميرو أب سودان زكاير زلو خينات حد كاب 10 شمنت جزءاتات السودان نابتن 10 سلست اللي حمولو أمريكا أب يمن بزفتصمتو متقعتي 53 سبات كم استقتلوا تفليتو زرزرو وكيل أريسات أمريكا أب يمن بزفتصمتو متقعتي 53 سبات كم استقتلوا تفليتو أمريكا بعصرت حمش مقابيت أب يمن بزفتصمتو متقعتي نايزمتو سبات قصري 53 كم زبصحة منسترت عنا من قصاص حوتي بعصرت شدش مقابيت كلتشان إسران حمشتن أفليتو كابتون بتمتقعت زمتو حموشته هصاناتن كلته دق انستيون كم زركبو من كالኦት ናብ 98 سبات ጉድኣት ወሪድዎም ከም ዘሎ ኣፈኛ ሚኒስትር ጥዕና ኣነስ አልአስባሒ ሓቢሩ ኣፈኛ ምንቅስቃስ ሑቲ يحيى ساري ኣሜሪካ ኣብ የመን ኣብ ዝተፈላለዩ ከባቢታት ልዕሊ 47 መጥቃዕትታት ከም ዝፈጸመት ብምግላጽ እቲ ጉጅለ ኣብ ልዕሊ መርከብ ጽዕነት ነፈርቲ ኣሜሪካ USS ሃሪ ኤስን ቱርማንን ካልኦት መራኽብ ውግእን ብ18 ፕላስቲክን ክሩዝን ሚሳይላትን ሰብ ኣልባ ነፈርትን መጥቃዕትታት ከም ዝፈነወ ኣፍሊጡ መራሒ ሑቲ ዓብዱልማሊክ አልሑቲ ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ኣሜሪካን እስራኤልን ኣብ ልዕሊ ህዝቢ የመን ዝፍጽሞ ዘለዋ መጥቃዕቲ ነቲ ዞባ ኣብ ሓደጋ ዘእቱ ምዃኑ ኣጠንቂቑ عبد المالك وسيخو نمراخب وقن نقدن بميسايلات علامة بمقبار حنا متقعت أمريكا خنفدينا دحر مبال نمراخب إسرائيل أب حدقاز أو تسرحتون ككايدو مخانم أتنكيغو الأصبحي اتمتقعتي نرسخة ما سنعان كبابيتات السعادة البايدن رادان علامة زقبر منبارو قليتو بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب اتمتقعتي خكايد دحر مئزازو حوتي أب لعل مراخب زفتسمو متقعتي خساب زقوارتو لعل عاقن قتالي متقعتات كفتسمو مخانم أتنكيغو الله من قسقاس حوتي أب ورحة الريم وقراص توخسي أب قازا تقبراو خخون كابز جمر اللؤوان جميروم أب زحالفة غلت أوارح متقعتي دو أبيلوم مصنحهم يفلات أب زقربا معالتات إسرائيل ناب قازا زقاتو سب أو حاجز كتفكر زسوع حوتي إذا تقبراو انت زي كوينو داقماي متقعتي خجمر مخانو أتنكيغو منبارو يذكر منستر مكرخال أمريكا بيت هيكست بعصر تشدوش مقابيت أبزهابو مقلتي حوتي إن مراقب أمريكان كالኦት هاقراتن متقع خساب تقوارت هاقرو قلتال متقعتات ختكايد مخانا أقاليسو هيكست فوكس نيوس أبزهابو مقلتي اتتجميرو زلو وفري قبر ملسي نايتي من قصقاس حوتي كاب حدار كلتشحن إسران سلستن جميرو أبلع المراقب زكايدو ما عليا زي بلو متقعتات مخانو تقيسو إيران نتقو جلة مدقاف دو كتبلو زتنققو المخانو أفليتو
ሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ አሜሪካ ማርኮ ሩቢዮ በወገኑ ኢራን ንሑቲ ትድግፍ ምህላዋ ብምውቃስ እቲ ጉጅለ ድሕሪ ደጊም መራኸብ ክሃርመሉ ኣብ ዘይክእለሉ ደረጃ ክሳብ ዝወርድ ወተሃደራዊ ወፍሪ አሜሪካ ክቅፅል ምዃኑ ኣነፂሩ። እስራኤል ካብ መሬት የመን ናብ ግብፂ ንዝተወንጨፈ ሚሳይል ትምርምሮ ከም ዘላ ገሊፃ። ዝርዝሩ ወኪል ሪሳት ሓይልታት ምክልኻል እስራኤል እቲ ብ15 መጋቢት ካብ የመን ዝተወንጨፈን ኣብ ግብፂ ዝዓለበን ሚሳይል ንእስራኤል ንምውቃዕ ዝዓለመ ድዩ ኣይኮነን ይምርምርዎ ከም ዘለዉ ብ16 መጋቢት ኣፍሊጡ። ሰራዊት እስራኤል እቲ ሚሳይል ኣብ ጥቓ ሻርም ኣሸኽ ናይ ግብፂ ኣብ ሓውሲ ደሴት ሲናይ ከም ዝተሓምሸሸ ኣብ ውሽጢ መሬት እስራኤል ግን ዝኾነ ይኹን ጽልዋን ሓደጋን ከም ዘየስዓበ ገሊጹ። እቲ ሚሳይል አሜሪካ ኣብ የመን ኣብ ዝርከብ ዕርድታት ሑቲ ተራእዩ ዘይፈልጥ ቦምባታት ከተዝንብ ድሕሪ ምጅማራ ድሕሪ ሒደት ሰዓታት ዝተወንጨፈ መጥቃዕቲ ምንባሩ ተፈሊጡ። ምምሕዳር ትራምፕ ንድምፂ አሜሪካን ካልኦት መንግስታውያን ማዕከናት ዜናን ከም ዝዓፀወ ተሓቢሩ። ዝርዝሩ ወኪል ሪሳት ምምሕዳር ዶናልድ ትራምፕ ኣብ መቕርጣዊ መስርሕ ቢሮክራሲን ምጉዳል ባጀት መንግስትን ብዝወስዶ ዘሎ ስጉምቲ ሬድዮ ድምፂ አሜሪካ ቪኦኤ ንትርከበን ብመንግስቲ አሜሪካ ዝምወላ መራኸቢታት ብዙሓን ብቐዳም 15 መጋቢት ከም ዝዓፀወ ኣህጉራውያን ማዕከናት ዜና ሓቢረን። በቲ ስጉምቲ ልዕሊ 1300 ሰራሕተኛታት ካብ ስራሕ ክዕርፉ መምርሒ ተዋሂብዎም ከም ዘሎ እቲ ሓበሬታ ኣረዲኡ። እዚ ብምምሕዳር ትራምፕ ተወሲዱ ዘሎ ስጉምቲ ብዛዕባ ናጽነት ፕረስን ግሉጽነት መንግስትን ኣህጉራዊ ስክፍታታት ኣላዓዒሉሎ። ብምምሕዳር ባይደን ዝተመዘዘ ዳይሬክተር ድምፂ አሜሪካ ማይክል አብራሞዊትዝ ኣብ ፌስቡክ ኣብ ዘስፈሮ መልእኽቲ ድሕሪ 83 ዓመት ንፈለማ እዋን ድምፂ አሜሪካ ካብ ኣየር ወፃኢ ኮይኑ ክብል ብኣርምሞ ገሊጹ። ዋይት ሃውስ ብ14 መጋቢት ምሸት እቲ ንድምፂ አሜሪካ ዝከታተል ኤጀንሲ ኣህጉራዊ ሚድያ ሕቡራት መንግስታት አሜሪካ ዝርከቦም 8 መንግስታዊ ትካላት ክዕፀው ወይ ክጎድሉ ምዃኖም ኣፍሊጡ። ነቲ መምርሒ ስዒቡ ልዕሊ 1000 ሰራሕተኛታት ድምፂ አሜሪካ ስራሕ ደው ኣቢሎም ክፍሊት ዝፍፀሙ ዕረፍቲ ክወስዱ ዝእዝዝ መልእኽቲ ሰንበት ንጎ ከም ዝበፅሖም ንቢቢሲ ሓቢሮም። ካብ ሽዑ ጀሚሩ ኣብ ሬድዮ ቴሌቪዥንን ዲጂታላዊ መድረኻት ድምፂ አሜሪካ ዝፍኖ ወይ ዝሕተም ሓድሽ ትሕዝቶ የለን። እቲ ናብቶም ሰራሕተኛታት ዝተለኣኸ ኤሌክትሮኒካዊ መልእኽቲ ንብረቶም ክሳብ ዝመልሱ ዝኾነ ምስቲ ትካል ዝተሓሓዝ ነገራት ከይጥቀሙ ተወሳኺ መምርሒ እንተልዩ ድማ ብናይ ውልቆም ቴሌፎንን ኢሜይልን ክለኣኸሎም ምዃኑ ከም ዝሕብር እቶም ሰራሕተኛታት ገሊፆም። ምስ ድምፂ አሜሪካ ኣገልግሎት ፈነወ ኩባን ድምፂ ናፃ ኤውሮፓን እውን ተዓፅዮም ኣለዉ። እቲ ዕፅዋ ብድምር ኣብ ኣስታት 427 ሚልዮን ሰማዕቲ ጽልዋ ፈጢሩ ከም ዘሎ ኣሶሺየትድ ፕረስ ሓቢሩ። ድምፂ አሜሪካ ዳግማይ ስርሑ ክጅምር ድዩ ኣይጅምርን ክሳብ ሕጂ ብንጹር ኣይተፈልጠን። ብምምሕዳር ትራምፕ ዳይሬክተር ድምፂ አሜሪካ ኮይና ተመዚዛ ኣብዚ እዋን እዚ ላዕለዋይ ኣማኻሪት ናይቲ ትካል ኮይና ተገልግል ዘላ ካሪ ሌክ ኣብ ውሽጢ እቲ ትካል ንነዊሕ እዋን ዝፀንሐ ጉጉይ ፋይናንሳዊ ምሕደራን ዘይብቕዓትን ከም ዘሎ ጠቒሳ ነቲ ትካል ንምፅጋን መደባት ከም ዘለዋ ኣመልኪታ ድምፂ አሜሪካ መዓስ ናብ ኣየር ከም ዝምለስ ግን ዝሃበቱ ኣመት የለን። بمنجست أمريكا زمول دمت أمريكا أب 1942 أب أوان كال أيقونات عالم استمسرة خوينو كاب شعو جميرو أب أهقراوي فنو حبريتا عبترا تساويتيو ب40 شعات أنقاطات بزيادة أب تنات برس تحوت مخانو زنقرلن هاقرات مدبات التفنوز نبرت دمت أمريكا بقانقو أمحارنيا كاب 1982 بقانقاطات تقرنيان أفان أورمان دما كاب 1999 حيزا سرع مدبات كتفنو مسنحا زكريو تطابقتي نصانت برس از سغمتزي عالم لخاو تبصحنت زت امامن زينا خدرتن صلو امريكا اب دبلوماسي ميديا خداخمن كم زخل اطنقيقوم كبرى سمعتنا لو معتي تدالو زينا ابي تزازيملو مسترخو مدباتنا حدكم كساب زمص السلام تطعمن كلنا سلام